عندك بقى حتتين اللحمه كده فايضين، تعالى اقول لك تعملي بيهم ايه. اهم حاجه تكوني مقطعاهم مكعبات وتكوني مجهزاهم. هنروح بقى جايبين طاسه كده وننزل فيها بشويه من الزيت، نديهم تشويحه، اهم حاجه التشويحه دي يا بنات. وبعد كده نكون مجهزين معانا بصلتين كبار متقطعين شرايح وعليهم فلفل الوان، وننزل بكل المكونات دي. وبعد كده نديهم تقليبه، وهنروح نازلين بالبهارات بتاعتنا، فلفل اسود، كزبره، بهارات اللحمه، وهننزل ببابريكا، وهنروح نازلين طبعا معلقه من الملح، ونبتدي ان احنا ندي ده كله تقليبه. وهنبتدي ان احنا نسيبهم على النار لمده ربع ساعه لحد ما يندمجوا كلهم في بعض. طبعا ما تنسيش ان اللحمه معاكي مستويه، اللحمه ما ينفعش تتحط نيه. وطبعا لو عندك فراخ تقدري تعملي بيها برضو الوصفه دي. هنبتدي بقى نرجع لها بعد ربع ساعة. خلاص كده احنا رجعنا لها. بسم الله ما شاء الله، انت لو شميتي ريحتها قسما بالله هتتجنني من ريحتها هتجيب معاكي لاخر الشارع. وبكده خلصناها. هتجيبي بقى معانا العيش كده وتملي السندوتش وبألف هنا على قلبك. وكده وصفة، بصي وصفة سهلة وبسيطة وما خدتش معاكي 5 دقايق. اهم حاجة لو الفكرة عجبتك ما تنسيش تحطي لايك لاختك وتعمل لنا متابعة لو مش متابعاني. متابعة بس والله ما تخسري حاجة. واشوفكم في امان الله.